كان لازمني هذا الطفل. شكون يورثني انا من بعد؟ متزوج جايب طفل وجايبه لي نربيه. شفت les traces تاع les blessures اللي راهم على وجه بنتي ولا ما شفتهمش؟ شفتهم ولا ما شفتهمش؟ ما بغيتوش تفهموا بلي هذه وحده منكم وعندها الحق باش تكون في هذا الدار. بصح انت ماشي مريض، d'accord؟ الامنية تاعي تحققت كي تزوجت بك. اكيد تسمعي بابا زعما يقول الصح. و déjà هذه اللي راكي تعايري فيها واش يدير انا؟ لو كان ماشي على جالك انتي وخوك ويماك. صهير ولدك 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 ولا لا؟ ما تفوتي، ما راك تفوتي، ما راك تفوتي، ما راك تفوتي. اسمعي les analyses انت روحي تجيبيها وغدوه. راح نموت موت ربي. كنت تحكي شوية هكا هكا راح تفضحينا. لازم تفهم حاجة، قطرة دم تشيل منها تذبحك. دوك خليها تريح شوية، نبدل لها ال pansement ونبدل لها دواء. هذه هي السي كريم الحكاية. الطلاب اللي عايش في الزنقة سلكك وسلك فاميلتك باش تعيش انت كيما راك حاب. انت ما عندكش قلب، ما تحلش. زيدي ترفعي صوتك عليا لسانك نقطعهولك. عبله عبله خليني نفهمك. عبله عندك ما تفهميني. جاب لي ربي تحشمي بوليدك. كي نشوفك نحب نحوزك كي انت كي يماك. انتي تحوزيني؟ هذا هو الراجل اللي حبيتيه، يحب يتزوج ويجيب الاولاد بالحلال.